السلام عليكم, bonsoir à toutes et à tous. Encore une fois avec vous, monsieur Ihaddaden Losef. Vous m'avez terriblement manqué. Voilà, j'ai reçu quelques commentaires, quelques retours de votre part et vous êtes nombreux à m'avoir dit, à m'avoir expliqué, قلتوا لي اهدر avec une façon un peu plus claire et plus doucement. يعني باختصار نهضر بالعقل. D'accord. ماشي مشكل، انتو هما الصح، انتوما هما الصح، donc باش تفهموا انتوما هذاك هو الصح. Le plus important، اليوم جبت لكم le projet 2 اللي هو le texte argumentatif، اللي هو le débat d'idées، يعني تبادل الراي ولا الحوار. D'accord. في النص الحجاجي ولا الجدلي اللي هو le texte argumentatif، il faut savoir que واحد الغلطه يا ناس رانا نديروها، il faut plus la refaire. C'est يقول لي شيخ، le texte argumentatif واش فيه؟ فيه les arguments. وهذه حاجه غلطه بزاف، parce que les arguments هما الحجج مديوره باش نحمقوا الفكره ولا الراي تاعنا، et cette chose existe dans tous les textes. في النص تاريخي، le texte historique، راكم شافيين كي يكون de type subjectif، يعني يكون الكاتب ذاتي وماشي موضوعي، de type ماشي témoignage، analyse، commentaire، واش يكون l'auteur exactement؟ Il va donner des arguments. وفي l'appel راح نشوفوها في la vidéo prochaine، il y aura aussi des arguments. Donc الحاجه اللي تخليني نعقل باللي c'est un texte argumentatif هي ماشي les arguments، هي la problématique. واش معناها la problématique؟ كنا نقراو فلسفه، كنت نقراو فلسفه ولا نعرفوا واش معناها. معناها الاشكاليه. Qu'est-ce que la problématique؟ الإشكالية. لازم نفرقوا l'équipe entre trois choses essentielles: le thème، la problématique ou la thèse. علاش؟ كي نفرقوا بين هاد الثلاثه، les questions تاعنا تاع la compréhension orale، تاع البناء الفكري، راح نجاوبوا عليهم بكل سهوله. نعم، 14 نقطه ولا 13 نقطه ولا 12 نقطه، ça dépend filière. شحال ندي منها؟ 14 نقطه ولا 13 ولا 12، ندي العلامه الكامله. Première chose، le thème هو الموضوع وهو العامل المشترك بين كامل les textes. Le sujet اللي يهضر عليه ولا الموضوع ي exister في le texte historique، argumentatif ولا exhortatif، اللي هو l'appel، النداء. Le thème يعني شنو هو الموضوع، d'accord. ومن بعد تجي la problématique، هي الاشكاليه المطروحه ولا la question. يعني نقولوا par exemple le thème l'internet، هذا هو le thème، l'internet. والاشكاليه est-ce que l'internet مليحه للشباب ولا بالعكس سلبيه؟ La problématique، الاشكاليه تكون toujours عن طريق تساؤل او سؤال، c'est une question: est-ce que هذه الحاجه est bénéfique ولا est-ce que elle est au contraire nocive، يعني سلبيه. مور la problématique يجي كلمه جديده ثاني jamais شفناها، نشوفوها غير في ال texte argumentatif، واللي هي la thèse، يعني الفكره او الراي، c'est-à-dire l'idée، l'avis ولا le point de vue، d'accord. يعني وجهه نظر، وجهه نظر او الراي، la thèse. يعني الاشكاليه تقول لك هل الانترنت مليحه ولا ماشي مليحه، ومن بعد يجوا الراي ولا الافكار ولا وجوه نظر. واش معناها؟ معناها واحد يقول لك انا بالنسبه ليا الانترنت راهي ايجابيه، معناها l'internet est positif. و bien évidemment حنا كي نتحاوروا مع واحد ولا ندخلوا في جدل ولا في نقاش مع واحد، واش نديروا؟ نعطوه حجج، يعني نعطو des arguments، d'accord. هذوك الحجج تاعنا واش راح يكونوا؟ راح يحمقوا الفكره تاعنا. Donc la problématique هي طرح الاشكاليه. Donc زعما نقولوا الانترنت، زعما يبدا لك sujet يهضر على الانترنت ولا على la technologie ولا على le sport. La problématique: est-ce que le sport est bénéfique ou pas؟ Est-ce que l'internet est bénéfique ou pas؟ D'accord؟ Etc. Donc le thème هو الموضوع. La problématique هي الإشكالية. La thèse هي رأي أو فكرة par rapport هذيك الإشكالية، يعني هو عبارة عن جواب واحد من السؤال اللي هي الإشكالية. Est-ce que حاجة مليحة؟ La thèse إيه. L'antithèse ما تكونش toujours، parce que دوك نزيدو نكتبو لكم، كاين 3 types de texte argumentatif. نعم، النمط تاع النص الحجاجي ينقسم على ثلاثه. كاين le plaidoyer، جاي من كلمه plaider، يعني النص الكاتب يدافع. كاينه une seule thèse، فكره واحده او راي واحد، والشاعر راهو هنا باش يدافع على الراي. شوفوا غير les adjectifs mélioratifs، يعني شوفوا الشاعر يبقى غير يتجمل. ومن بعد la deuxième partie يجي le texte argumentatif réquisitoire. واش معناها réquisitoire؟ ثانيك راي واحد او فكره واحده. وشنو العكس؟ الكاتب ما يجيش يدافع، راح يجي ينقد، راح يجي كما نقولوا احنا بالعاميه يقطع. Donc il va être négatif et il va utiliser des arguments péjoratifs. العكس، يبقى غير يقطع. Donc كي تكون فكره ولا راي واحد وتكون pour، نقولوا c'est un plaidoyer، يعني l'auteur راهو جاي باش يدافع على فكره، كاين غير l'auteur، une seule personne تهدر. وكي تكون réquisitoire يعني فكرة او راي واحد ثاني، بصح l'auteur بالعكس راهو جاي ينقد. في الحالة الثالثه، وهذه هي تطيح بزاف surtout عند les langues، الحالة الثالثة هي le débat d'idées، اللي هو تبادل الافكار ولا النقاش ولا الجدل، appelé le débat d'idées، le texte dialectique، c'est le texte argumentatif dialectique، ولا le débat d'idées، ولا la polémique، d'accord؟ ولا la polémique، هي بزاف اسماء. Alors la polémique، le débat d'idées، le texte dialectique هو النقاش. في النقاش قلنا في le premier texte plaidoyer، l'auteur يجي pour. في le deuxième texte réquisitoire، فكرة واحدة ثانية باش l'auteur يجي contre، وحاجه logique. في ال troisième texte يكونوا كاينين رايين، d'accord؟ راي مع وراي ضد، انا une idée ولا un point de vue ولا un avis pour، والاخر راح يجي ينقدو. وكي يجي ينقدو، في هذه الحالة نسمعوا حضور l'antithèse، يعني الفكرة المضاده، هي la thèse numéro 2، يعني الراي الثاني. علاش سميناها l'antithèse؟ Parce que هي تجي مضادة للراي الاول، ماشي thèse 1، thèse 2. نجمو تكون عندنا une thèse واحد، une thèse زوج، بصح ماشي متعاكسين، ماشي متضادين. هذه تكون غلطه. زعما نقول لك est-ce que الانترنت مليحة pour les jeunes، pour les adolescents؟ Est-ce que الانترنت مليحة للشباب؟ واحد يقول لي مليحه، واحد يقول لي ça dépend، واحد يقول لي شويه. Donc واحد الراي تاعو، بصح ما راهمش متضادين. Donc l'antithèse تجي كيما راكم تشوفوا، l'antithèse، d'accord؟ تجي عكس، antithèse تجي مضادة للفكره. سمي اذا الفكرة الاولى، la première thèse، راهي تقول لك هذه حاجة مليحه، l'antithèse تقول لك هذه حاجة ماشي مليحه. اذا la thèse تقول لك هذه حاجة تعطي ايجابيه، l'antithèse تقول لك هذه حاجة ما تعطيش ايجابيه، d'accord؟ ولا تعطي حاجة سلبيه. Donc تجي العكس. قلنا l'antithèse ماشي toujours، l'antithèse يكون كاينه كي نشوفوا حضور راي ثاني، فكرة ثانيه، يعني يكون عندنا نقاش او جدل، يعني كاين عباد راهم pour وعباد راهم contre. ومن بعد dans une prochaine vidéo نعطي لكم كامل les mots اللي حيخليكم تشوفوا وشنو هي l'indicateur تاع une deuxième idée. نشوفوا واحد الكلمات كيما par exemple au contraire، en revanche، par contre، d'accord؟ يعني بالعكس، au contraire، par contre، en revanche، néanmoins، cependant، etc. On va نشوفهم هادو les phrases، les déclencheurs، راح يشوفنا باللي كاين فكرة مضادة، d'accord؟ Donc le thème قلنا هو الموضوع، باينة. La problématique هي la question ولا الإشكالية المطروحة par rapport للموضوع. الانترنت، est-ce que الانترنت مليحة؟ Thèse numéro 1، الانترنت مليحة. Thèse numéro 2، الانترنت ماشي مليحة. عرفنا هذو، عرفنا نفرقوا بيناتهم. نجو les arguments، les exemples. بزاف عباد يقولوا شيخ تتلف لنا بين les arguments وبين les exemples. ماشي كيف كيف. Les arguments هي الحجج، d'accord؟ و les exemples هما الامثله. الامثلة مديورين باش يعطوا قوة وباش يحمقوا على الحجج، والحجة مديوره باش تحمق لك ولا باش ترجع لك crédible، يعني تعطي اهمية للفكرة تاعكم. نعطيكم un exemple. انا نقول le thème l'internet، la problématique، l'internet est-elle bonne ou mauvaise؟ La thèse، l'internet est bonne pour les jeunes. L'antithèse، l'internet est mauvaise ou est dangereuse pour les jeunes. Les arguments تاعي، نقول لك l'internet est dangereuse pour les jeunes، يعني الانترنت هي حاجة خطيرة للشباب. L'argument تاعي نقول لك بان nos photos ولا nos vidéos ولا nos informations personnelles circulent librement، يعني الصور ولا الفيديوهات تاعنا ولا المعلومات الشخصية تاعنا راح تمر، يعني ils vont circuler en toute liberté partout dans le monde. نعطيكم des exemples، نقول لكم par exemple في سناب شات، par exemple في انستغرام. عطيتك exemple تاع الفكرة تاعي، تاع الحجة تاعي. الفكرة تاعي هي انه الانترنت سلبيه. الحجة تاعي par exemple انه المعلومات الشخصية ما راهيش contrôlée وراهي libre. Un exemple وين المعلومات الشخصية ما راهيش contrôlée وراهي libre، نقول لك تيك توك، انستغرام، سناب شات، وين toute personne peut en quelque sorte voir nos effets personnels et les voler. D'accord؟ Donc عطيتك un exemple باش يجي يحمق لك على الحجه، والحجة مديوره باش تحمق لك على الفكره. هذه هي. On peut pas donner d'argument sans donner d'exemple. On peut pas donner une thèse ou une antithèse sans donner d'argument. كي نعطي حجه ولا كي نعطي فكرة او فكرة مضاده، نعطي الحجج تاعها، وكل حجه نحمقها بالمثال تاعها. C'est bon؟ صح, on va passer à autre chose. Les types d'arguments. كاين انواع تاع الحجج، الحجج ماشي كامل كيف كيف، كاين انواع تاع الحجج راح يخلونا الشاعر باش هو حاب يقيسنا، باش هو حاب يدير علينا الضغط، باش هو حاب يقنعنا، ب quel moyen راه حاب يقنعنا. كاين trois types d'arguments, d'accord؟ Les arguments logiques, les arguments affectifs et les arguments autoritaires. هذه الحاجة, elle va nous laisser faire quoi؟ Elle va nous laisser comprendre quelle est la visée communicative. On a la visée communicative, ولا le but, ولا l'intention, ولا l'objectif, ولا le rôle. كامل كيف كيف، يعني شنو هو الهدف، d'accord، تاع الشاعر، شنو هو الهدف تاع الشاعر، شنو حاب يلحق لنا. OK، صح، كاين trois types d'arguments. L'argument الاول, c'est des arguments logiques، يعني حجج منطقيه. Les arguments numéro 2, c'est des arguments affectifs، يعني حجج عاطفيه تستعمل المشاعر والاحاسيس. Et des arguments autoritaires، اللي تجي من عند السلطه، من عند دوله، قوه عظمى، حقيقه عامه وحقيقه علميه. نعطيكم un exemple, l'équipe. نقول لكم انا راني جاي باش نهضر لكم على الكورونا، نقول لكم باللي كورونا ينجم يقتل العباد وراهي صعيبه. نعطيكم des arguments، نقول لكم par rapport le port de la bavette. OK، نعطيكم un argument، نقول لكم le port de la bavette et نبدا نهضر، نقول لكم le port de la bavette، تلبس bavette ما تمرضش، ما تلبسش bavette تمرض. منطقيه، logique، عادي، 1 زائد 1 تساوي 2. هذه العلماء قالوها، تلبس bavette ما تمرضش، تلبس bavette تمرض. نجيك نعطي لك حجه تاع احاسيس بالعاطفه، نقول لك اسمع، تلبس bavette ما تلبسش bavette تنجم تعدي عباد اخرين، ما تحشمش تايا، انت ماكش خايف على روحك، خاف على الناس. ما تلبسش bavette تنجم تعدي باباك، يماك، بنادم كبير. Donc هنا راح نقنعك بالعاطفه. تسمى même اذا ماناش قانع بالحجج المنطقيه تاع انا وكاش منها، ما نديش bavette ما نمرضش، بصح ديرها لعباد واحد اخرين اذا انت ماكش خايف تمرض. هنا بالمشاعر، وتجي هنايا بالقوه، قال اسمع، الدوله دارت قانون، ما ديرش bavette تخلص مليون. C'est bon، هنا راح نقنعك بالقوه، d'accord؟ ما ديرش bavette مليون، ما ديرش bavette تمرض باباك، يماك، مانك، جدك، واحد مرض، ما ديرش bavette تمرض، منطق. C'est bon، هذو هما. هنا مديورا pour convaincre، يعني يقنع، وهنا مديورا pour persuader، يعني يقنع ثاني. بصح باللغه العربيه كاين des mots, l'équipe، قلت لكم كاين des mots بالعربيه plus riches en français والعكس. Persuader, convaincre ماشي كيف كيف. هنا يقنع بالاحاسيس، زعما نقول لك اروح نروحو نقراو عند هذاك ال prof، نروحو نديرو les cours تاع هذاك ال prof، تقول لي اه هذاك ال prof يقري مليح، نجي. انت تجي عن قناعه، راك جاي باش تقرا، انت ماكش قانع بال prof، je vais te persuader، نقول لك يرحم بابك اروح معايا في خاطري في وجهي، من بعد نخلص لك فطور في الكلاسه، نلعبو، après نروح نديرو shopping. Donc راح نقنعك باش تجي، النتيجه واحده. بصح هنا جيت عن قناعه منطقيه، prof يقري مليح نقرا، وهنا عن قناعات احاسيس، راك جاي في خاطري. C'est bon، يقنع ب la logique، يقنع بالعواطف، وهذه يقنع بالخوف. C'est fait pour forcer, intimider ولا faire peur. قال اسمع، هذه ديرها دولة تحاسبك، ولا هذه ديرها حرام تدخل جهنم، d'accord؟ Donc هنا قوة عظمى ولا سلطة ولا حقيقة عامة ولا حقيقة علمية. كي نقول لك بلي العلماء 355 études في العالم تقول باللي كورونا تكزيستي، ما تجيش انت انسان بسيط تقول لك كورونا ما تكزيستيش، خلاص هذه حقيقة علمية. C'est bon. Bon، رانا جزنا لهاد الصوالح. Prochaine fois نديرو un sujet. Donc قلنا كاين le thème, la problématique, la thèse, l'antithèse, les arguments, les exemples. قلنا le thème هو ال sujet هو الموضوع، la problématique الاشكاليه، le thème الانترنت problématique و est-ce que الانترنت مليحه، تجي عن طريق سؤال. La thèse هي الفكره الاولى، l'antithèse اذا كاينه، parce que ماشي toujours كاينه، هي فكره مضاده. Les arguments هما الحجه تاع الفكره، والامثله هما جايين باش يحمقوا الحجج. وهذو les types d'arguments. Les types d'arguments واش يخلونا نعرفوا la visée، يعني l'objectif. Logique, c'est fait pour convaincre, affectif, pour persuader, autoritaire, pour intimider, forcer ولا faire peur. ندير لكم une vidéo après باش نفهمكم en détail les visées communicatives تاع le texte argumentatif, les visées communicatives تاع le texte historique و les visées communicatives تاع l'appel. نديرو كامل les visées في فيديو واحده باش ما نبقاوش نزيدو عليها، parce que les visées هما les plus importants. المهم l'équipe، ديروا لنا j'aime تحت ان شاء الله في الصفحه تاعي، ها هي، اللي هي صفحه prof لوصف احداث في انستغرام، وماذا بكم تابوني وديروا j'aime في l'école تاعنا ان شاء الله، اللي هي l'école صالحي سكول، d'accord؟ ويجيكم جديد. OK، بلا ما ننساو l'équipe، دوك ندير لكم un deuxième point صغير على les types de texte argumentatif باش نفهموا شنو هما الثلاثه. OK l'équipe, restez connectés. نشكروا ال manager تاعنا والمساعد تاعنا عدلان، عدلان حضري. ونقول لكم الفيديو المقبل ان شاء الله كونوا في الموعد. السلام عليكم.